تباشرنا خير في تشكيل الجبهة الوطنية للدفاع عن الدستور، والأغلبية تعلن دعمها الكامل لهذه الجبهة، ونتمنى يعني أن تكون هذه الجبهة ممثلة من جميع فئات المجتمع الكويتي للمحافظة على الدستور. الجبهة يعني كتلة الأغلبية جزء منها، وليست هي الداعية لجبهة إنقاذ الدستور أو الحفاظ على الدستور. كتلة الأغلبية جزء منها. أعتقد أنه راح يشارك في هذه الجبهة فعاليات وشخصيات وجمعيات من مختلف الشرائح. تناول الجزء الآخر من الاجتماع هو للتنسيق لاجتماع يوم الاثنين القادم، ومن هنا أنا أدعو جميع الشعب الكويتي إلى حضور ساحة الإرادة.